اللي هي قمة المسار. غنشوفوا قمة المسار. قمة المسار. خصنا نعرفوا بعدا شنو هي قمة المسار. قمة المسار. قمة المسار هي أعلى نقطة، يعني أعلى نقطة غتوصل لنا لهذيك القذيفة، يعني أعلى نقطة يصل إليها مركز قصور القذيفة. مركز قصور القذيفة. كيفاش؟ يعني هو عندنا واحد الشكل هكذا، مثلا عندنا واحد الشكل هكا، قذفنا هكذا. دونك هنا قمة المسار، يعني هي هاد النقطة، أعلى قمة وصلت ليها هي هادي، نسموها مثلا نقطة اف. دونك خصنا نجبدو الإحداثيات ديالها، اللي هنا عندنا قلنا زد، هنا عندنا اكس، يعني اكس بالمتر هنا، وهنا عندنا زد بالمتر. مزيان. دونك خصنا نجبدو الإحداثيات اكس اف ونجبدو زد اف، وهاد القيمة اللي ضربها، يعني هاد المسافة هادي من او، هاد المسافة يعني كتسمى هي اكس بي. هذا غادي نشوفو اللي هو هاد النقطة بي، يعني اكس بي، يعني هذا هو المدى. المدى هي المدى هو المسافة بين الموضع لحظة إرسال القذيفة و الموضع آخر بيان أثناء سقوط القذيفة. مزيان. دونك نشوفوا بعدا قمة المسار. إلا شفتوا معايا هنا بالنسبة لقمة المسار، يعني في هاد النقطة هنايا، يعني كيكون عندنا هاد الزيد كونستونت ثابت. دونك الزيد كونستونت، يعني بالنسبة لقمة المسار مثلا اف قمة المسار، يعني قلنا بالنسبة للزيد قلنا ثابت، يعني الاشتقاق ديالو غيعطينا صفر. الاشتقاق ديال الزيد غيعطينا صفر، ولكن الاشتقاق ديال الزيد ديال الزمان عطينا صفر. مزيان. دونك حنا بغينا الاشتقاق ديالو، ولكن بالنسبة ل اكس كتعطينا اكس اف، يعني احداثيات ديال قمة المسار. مزيان. غادي نمشيو لمعادلة المسار وغنديرو الاشتقاق ديال هاد المعادلة، الاشتقاق ديال هاد المعادلة. مزيان. دونك الاشتقاق هذا راه كله ثابت، هذا عدد ثابت غيبقى، والاشتقاق ديال اكس اس 2 هي 2 فوا اكس، يعني غتكون عندنا ناقص جي على 2 فوا في 0 أس 2 في كوسينوس أس 2 ألفا فوا 2 إكس، سموها إكس إف، حيت قلنا بالنسبة لإكس كتساوي لنا إكس إف، يعني الإكس عند قمة المسار، زائد طونجونت فوا إكس، يعني عدد فوا إكس، أ فوا إكس، الاشتقاق ديالها هي أ، يعني زائد طونجونت ألفا تساوي صفر. علاش تساوي صفر؟ لأن قلنا الاشتقاق كيعطيني صفر، الاشتقاق تيساوي لنا صفر، لأن الزيد في اللحظة في قمة المسار ثابتة. مزيان. حنا غادي نجبدو اكس اف. دونك غنختزلو بهاد اثنان مع هاد اثنان، اش غتعطينا ناقص جي على في 0 سي 2 فوا كوسينوس سي 2 الفا فوا اكس اف تساوي، نحولو طونجونت لديك الطرف غتعطينا هي ناقص طونجونت، و طونجونت قلنا هو سينوس الفا على كوسينوس الفا. مزيان. غيمشي هاد ناقص مع هاد ناقص، وعندنا هنا واحد الكوسينوس غيمشي مع هاد الكوسينوس، غتبقى لنا ناقص جي على في 0 سي 2 فوا كوسينوس الفا
فوا اكس اف غيعطينا واحد على غيعطينا سينوس الفا، عفوا غيعطينا سينوس الفا، لان اختزلنا بالكوسينوس مع كوسينوس، بقات لنا هنا واحد الوحيد عندنا كوسينوس أس 2. مزيان. دونك اكس اف كنا اختزلنا بناقص مع ناقص، دونك غتبقى لينا زائد. اذا اكس اف غيعطينا في زيرو فوا كوسينوس الفا فوا سينوس الفا على جي، يعني في زيرو أس 2 فوا كوسينوس الفا فوا سينوس الفا على جي. مزيان. دونك نقدروا نكتبوا التعبير تاع كوسينوس الفا في سينوس الفا، اكس اف غادي تعطينا في زيرو أس 2 فوا سينوس دو الفا، سينوس ديال دو الفا على 2 جي. يعني علاش؟ لان في القواعد تاع كوسينوس سينوس غنكتبها لكم انا بان سينوس دو الفا غتساوينا هي 2 فوا كوسينوس الفا فوا سينوس الفا، 2 فوا كوسينوس الفا، يعني غنضربونا فوا 2 نضربونا فوا 2 باش تعطينا 2 كوسينوس الفا سينوس الفا هي سينوس دو الفا، وتبقى لنا 2 جي. دونك هذه هي قيمة المسار، إحداثية قيمة المسار اكس اف. بالنسبة يعني لقينا هنا اكس اف، يعني إلا بغينا زد غنعوضو اكس في المعادلة المسار، معادلة المسار اللي ديجا حددناها في الأول، يعني دائما كنخدمو بها. غنعوضو هاد اكس اف في معادلة المسار ونجبدو زد اف. دونك غتعطينا زد اف ايكال ناقص جي على جوج في زيرو كوسينوس الفا فوا اكس او كاري اللي هي في زيرو أس 2 فوا سينوس دو الفا على 2 جي أس 2 زائد طونجون الفا فوا اكس اللي هي فوا في زيرو أس 2 فوا سينوس دو الفا على 2 جي. مزيان. دونك هنا يكون عندنا بعض الاختزالات، جوج في زيرو أس 2 كوسينوس الفا أس 2 هنا مضروبة في زيرو أس 2 والكل أس 2، حيت عندنا هنايا أس 2 سينوس أس 2 دو ألفا على 2 جي أس 2 زائد طونجونت، نقدرو نديرو طونجونت هو سينوس ألفا على كوسينوس ألفا فوا في زيرو أس 2. هنا سينوس دو ألفا نعوضوها بدو كوسينوس ألفا سينوس ألفا على 2 جي. الاختزالات اللي غيكونوا عندي هنايا، يعني نختزلو بهاد الجوج مع هادي، نختزلو بهاد الكوسينوس مع هاد الكوسينوس. هنا غنختزلو هاد الجي، وهنا عندنا جي أس 2، يعني غتمشي واحد أس 2 تمشي واحد أس 2، وهنا في زيرو أس 2 غتمشي مع واحد أس 2 تماك. دونك غتعطينا بقى عندنا ناقص، غتبقى عندنا ناقص في زيرو أس 2. هاد سينوس دو ألفا اللي هي أو كاري اللي هي 2 كوسينوس أس 2 ألفا فوا سينوس أس 2 ألفا وحتى 2 أس 2. سي بون. هنا غتبقى عندنا 2 وبقات عندنا كوسينوس أس 2 ألفا فوا قلنا مشات واحد الجي، دونك بقات عندنا 2 أو كاري فوا جي زائد هنا شنو بقى عندنا؟ بقات عندنا في زيرو أس 2 فوا سينوس أس 2 ألفا على جي.
تخي بيان. هنا كاين عندنا شي اختزال نختزلو عاوتاني، كوسينوس أس 2 نمشي مع كوسينوس أس 2، جوج أس 2 تمشي مع جوج أس 2. دونك شحال تعطينا؟ دونك تعطينا ناقص في زيرو أس 2 على 2 جي فوا سينوس أس 2 ألفا. سي بون. زائد في زيرو أس 2 سينوس أس 2 ألفا على جي. دونك هنا غنوحدو المقام، راه عندنا نفس، دونك غنضربو هنا فوا 2 ونضربو هنا فوا 2 باش تكون عندنا 2 في زيرو أس 2 سينوس أس 2 ألفا ناقص في زيرو أس 2 سينوس أس 2 ألفا اللي هي شحال غادي تعطينا. دونك من هنا زد إيكال، بقى عندنا في المقام 2 جي، قلنا جوج في هادي ناقص هادي، يعني هي في زيرو أس 2 فوا سينوس أس 2 ألفا. دونك هادي هي زد اف، هادي هي زد اف، هادي هي زد اف. مزيان. شنو بقى لينا؟